السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا معنا إخواني أخواتي في قناتكم توفيق أدراز. إذا إخواني أخواتي، كما سبق لنا وشرنا لكم، غيرنا المحتوى ديال القناة. القناة تبدا تشتغل على العقار فيما يخص البيع والشراء والكراء إن شاء الله. اليوم groupe توفيق pour toutes les transactions immobilières او مجموعة توفيق المعاملات العقاريه، جبت لكم هذه الشقة الرائعة جدا. هذه الشقة اللي فيها 87 متر مربع، كتواجد بالطابق السادس، عندها الواجهة على الشارع، 87 متر مربع، فيها صالون كبير كما كتلاحظوا معنا اخواني اخواتي. صالون تقريبا فيه واحد 30 متر مربع. الشقة يعني مصلوحة مصلوحة نوعا ما، فيها إصلاح يعني ديال moyen standing. كتحتوي كذلك على مكيف. اذا اخواني اخواتي، كما كتشوفوا كاينه كذلك واحد التراسه كبيرة اللي عندها المدخل ديالها من الصالون ثم من الغرفة الاولى من البيت الاول. اخواني اخواتي، الموقع ديال الشقة موقع جد رائع، قريب لجميع المرافق العمومية وجا تقريبا وسط المدينه، مدينة طنجه. اخواني اخواتي، الشقة كتحتوي كذلك على جوج الغرف كما كتلاحظوا معنا، جوج الحمامات، مطبخ فيه حتى هو واحد التراسه صغيرة. اذا هذا ال couloir ديال الشقة اخواني اخواتي، حتى هو مصبوغ بالصباغه الخيال بحالو بحال الصالون. عندنا الحمام الاول هنا هو هذا او toilette service كما كتشوفوا معايا. ثم كاينه الغرفة الاولى اللي كتحتوي حتى هي بدورها على بلاكار ديالها encastré، عندها سرجم كبير، مشمشه مهويه. ثم عندها المدخل للتراسه اللي كتشوف الشارع الكبيره. كما سبق لي وشرت لكم اخواني اخواتي، الشقة كتواجد بالطابق السادس، يعني عندها واحد الاطلاله رائعة وعندها واحد المنظر جميل جدا. هذا الغرفة الثانيه. هذه الغرفة الثانية حتى هي بدورها فيها بلاكار، فيها سرجم كبير، حتى هي مشمشه مهويه رائعه. ثم اخواني اخواتي، عندنا الحمام الرئيسي. الحمام الرئيسي اللي حتى هو مصلوح وفيه اخر التجهيزات ديال الحمامات اللي مزيونه. ثم اخواني اخواتي، عندنا هذا المطبخ اللي فيه تقريبا نصف مجهز، فيه البلاكارات ديالو، فيه ال plaque four وفيه ال four ديالو وفيه la hotte. بالنسبة للتجهيزات الاخرى ما كتبقاش في l'appartement، في الشقه. يعني هاد الشقة كتباع بنصف مجهزه، كيبقى فيها الصالون الزرابي وال climatiseur، وكيبقى فيها ال plaque four وال four و la hotte. اذا اخواني اخواتي، كما شفتوا معنا، هذه هي الشقه، كان فيها 87 متر مربع. ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالكم وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله، وما تبخلوش علينا بالاراء ديالكم والتعاليق ديالكم. واللي بغى يتواصل معنا فالارقام ديالنا كتواجد لتحت في الفيديو، اسفل الفيديو. يعني هذا الرقم ديالنا اللي كيتواجد لتحت، هذوك هو الرقم ديالنا، ممكن تتواصلوا معنا فيه ونحددوا لكم السعر ديال الشقة اللي هو سعر صراحة مناسب جدا. مرحبا بكم مجددا معنا في قناتكم توفيق ادراز. نتمنى تشتركوا معنا في القناه، تشغلوا زر الجرس وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم اللي كيهتموا بهذه المسائل هذه. اذا كنتمنى ان تكون نال الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش علينا كما سبق لي وشرت لكم بالاراء ديالكم، بالتعليقات ديالكم والاشتراك وال partage.